سلام، هذا هو اول فيديو يوتيوب ليا. شحال هادي وانا كنقول غنديرو غنديرو غنديرو، ولكن باقا كنحشم صراحة من الكاميرا، مازال ما كنعرفش ندوي مع الكاميرا وداك الشيء، just to be myself. ولكن كيف ما جا غنلوح. غادا للبحر، ديكم معايا، نوريكم الطريق، نوريكم البحر ونوريكم دانانغ فيتنام. جيت كنقلب على هذيك اللعيبة اللي كيديروا فيها التليفون باش تدخل الماء، ولكن ما بانتش ليا. لقيتها دابا، نخلصو. I sound so fucking weird. هذيك البلاصة تما في العشية كلشي كيكون كيتصور تما، ومازال ما فهمتش ال concept، حيت الا كنتي واقف تما وكتشوف البحر ما كيبان لك والو، التصويره ما كتبانش زعما واو، كيبان لك غير الشارع والطوموبيلات، حتى البحر ما كيبانش بزاف، ولكن ما عرفتش علاش. واقيلا ديك البلاصة went viral في تيك توك ولا شي لعيبه، كلشي كيجي كيتصور فيها. الماء ديما كيكون سخون بزاف، بعد مرات فاش كيكون الصهد والماء سخون، فاش كتدخل الماء كتبرزط، كتعنفج، فهمتي؟ حيت الماء سخون كيبرزطك كثر. ما عرفتش واش فهمتوني ولا لا. المهم فاش يكون بارد ينعشعشك ينعشنعشك، ولكن فاش يكون سخون كيبرزطك. ماشي كاع البلايص كنقدروا نعوموا فيهم، كاينين red flags تما، وما بين كل جوج ديال red flags كتكون وحده صفراء. انا قلت واقيلا تقريبا غير حيت على حساب lifeguards ما كاينينش بزاف، وباش زعما يكونتروليو الناس كيديروا هاد اللعيبة هادي. البحر هنا، النخل هنا، العمارات هنا. الناس ما كيعوموش بزاف في هاد الوقيته حيت كتكون الصهد، كتكون الشمس قاصحة، وهما كيخافوا يكحالوا داكشي، ما كيعوموا غير في الصباح مع 5 الصباح ولا بالعشيه مع ديك 5 6. هاد الوقيته كيكون la piscine، هاد الوقيته كيكون البحر خاوي. Qualité غتبان عيانه حيت درتها في ديك اللعيبة ديال الماء باش ما يدخلش، ولكن عرفتي ال view من هنا كي كيبان، oh my God. غسلوا رجلينا، نمشيو نشربو قهيوه. نمشيو لهاك فوق، كيكون واحد ال view زوين. Vietnamese coffee من احسن تقريبا القهاوي اللي شربت، غير هي كتكون قاصحة بزاف، مدوزيه، كدير palpitations. خديت white coffee، تيديروا Vietnamese black coffee وكيديروا واقيلا معاها، هذه ما فيهاش condensé، لا هذه فيها غير Vietnamese black coffee و فيها condensé، ولكن بنينه ما يمكنش. اخيرا غنمشي نبدل هاد الضفار، شهر ونص دابا وانا دايرة، شي شحال طلع. الصالون اللي كنمشي ليه صغيور بزاف وما غاليش، كيخدموا زوين. كتلقى constructions فين ما مشيتي. Oh my God، انا راه خلعني. كتمشي كتلقى فين ما مشيتي كتلقى constructions، حيت كلشي كيبني كلشي كيبني كلشي كيبني، غير هما تيساليو دغيا دغيا دغيا، كتطلع دغيا، غير هو الصداع كيكون بالنهار بالليل ما تيزكاوش، عندهم خدامات النهار خدامات الليل، يعني داكشي ديما الصداع. ما عرفتش واش كتسمعوا ولا لا. ما غتسمعوش، ندير noise cancellation، شريت ميكروفون. اول حاجة غنديرها ناخذ قهوة قبل ما نمشي، حيت ما شربتش قهوتي اليوم. Apparently it's not a coffee shop، حيت هنا باقي كنعقل كانت قهوه. تليفوني بقوة الصهد تزابا، واحد شوية غنزابي حتى انا، يمكنش. يعني لقيت قهوه. Hello. Do you have salted coffee? You want the coffee? Yes, please. Hey, I can you order? Oh, it's there? Okay, thank you. Hello. Salted coffee, please. يلاه بانت ليا، ما عرفتش اش كتبان. كاين هنا، كاينه واحد الطوبه، تفو، ما شديتهاش. دابا فين جلست انايا؟ عرفتي، قهوة عاديه، قهوة عادية ديال راس الدرب. انا ندور لكم دابا الكاميرا تشوفوا. وخلصت 120 دانغ تقريبا، ما عرفتش شحال بالضبط، ولكن غنخليها لكم. شوفوا شوفوا كيفاش داير. جالسة انا دابا، راني جالسة هنا، الحوت قدامي، a little bridge there، وكيديروا لك فرفاره باش ما يجيكش الصهد. So beautiful. نديرها 05 باش تشوف. واو، من غير هذاك البارتما، ولكن صراحة كان كيبان cute. الا عاود بان ليا نوري لكم. يلا رديت البال شحال انايا عرقانه، كنقطر كنعوم. خديت القهوة ديالي، دابا غنمشي قبل ما ندوب. ترى المفاجاة الكبرى سادين. حيت انا ما كنشدش rendez-vous قبل ما نجي، حيت كيشدوه في واحد l'application سميتها يا ربي زالو، ما عقلتش على سميتها، وانا ما كتبغيش تخدم ليا ديك l'application. وموالفه كنجي ديما، زعما حتى كنجي تندخل عادي، ولكن دابا بان ليا سادين، ما عرفتش علاش. شنو اليوم؟ شنو اليوم؟ ايوا ما درتش، درت الطريق غير هكاك. المهم شريت قهوة بصح ما يمكنش، شو باردة. وكاين هاد ال plan عاوتاني، ما يمكنش تمشى بعض المرات حتى هاد l'espace هذا الصغيور اللي كنتمشاو فيه ما كيكونش. او عاوتاني البنينه كيحطوا ماطرهم هنا، وكيحطوا جقله اخرى هنا، وبعض المرات كتولي عاوتاني ما كتلقاش منين تدوز، كتضطر انك تمشي للشارع، ولا بعض المرات كيكون بنادم اللي جالس في الوسط ديال الطريق. لكن ماشي مشكل. رجعت للدار والموت الصعد، ما يمكنش نبقى جالسة في الدار، قلت اللهم نمشي للبحر. درت كاسكيطه حيت ولات يضرني راسي بزاف، كنخرج برا كضربني الشمس لراسي، كتشدني الشقيقة النهار كله. الماء كيبان من هنايا. حنا جالسة مرتاحة كنهضروا، جالسة كنعاود، زعما ركبت في الموتور وباغا ندوي، زعما راه صافي دايرة المايك راه غتسمع الهضرة. صافي كاع داكشي اللي حاجيتو ما جيتو ما تسمعت حتى شي حاجة. هنا فين كناخذ الاسم. كنتسنى نوبتي. الا كنت نهضر فاش كنت في جراب، ولكن ما تسمع والو، كان كيسحبني غير تسمع، كان الريح ما تسمع والو واخا الميكروفون. المهم دابا صافي جبت ال passeport صافي. خلصت. شنو دابا؟ دابا حيت كنت في الفيزا كيعطيو 3 mois، انا صافي ساليت ديك 3 mois. فاش كتجي هنايا على حساب كيعطيوك ال eSIM على حساب الفيزا اللي عندك. يعني كنكون جالسة 3 شهور، كناخد على حساب 3 شهور، كنخلص 3 شهور ديال ال connexion، 10 دقائق هضره، 4 جيجا في النهار، 4 جيجا كل نهار. صافي، وكانت باقي ليا 3 ايام في الفيزا الاولانيه، حيت دابا مشيت درت visa run. كتخرج من باش نعاود نجدد الفيزا كان نخرج لاوس نهار، كنخرج وندخل ديك الساعة بنفس النهار. لا، ما نقدرش نقطع دابا، ما نقدرش. صافي، ايوا كنخرج وكندخل، كنخرج لاوس كنعاود ندخل، كتجدد ليا الفيزا عاوتاني. وجيت ناخذها خلصت 480 دانك، normalement 530، ولكن كنت déjà عندي انايا la carte، غير جددت زعما خلصت، عاود خلصت 3 شهور اخرى. ايوا صافي، 430 دانك جات تقريبا 172 درهم، 3 شهور، 4 جيجا كل نهار و10 دقائق هضره. ولكن زعما غير في الفيتنام رخيصه، connexion مزيانه، فين ما مشيتي كتخدم. ودابا خديت Grab كنتسنى باش نرجع للدار، خديته ب4 دراهم، 4 دراهم. And we're here. هذه هي القهوة من برا. Oh my God. هذا هو المنيو. ما يمكنش شحال زوينة. هنا كاين الحوت، من موراك الماء، الشتا كطيح، كتسمع خرير والمياه وانت جالس كتسنى في القهوة ديالك. عرفتي، thanks God I have TikTok، حيت هاد البلاصة حدايا، هذا قريبه للدار، عمرني ما شفتها. So good. هذه هي salted coffee وهذه هي egg coffee بالبيض. هذا دايرين في هاد اللعيبة الماء سخون باش تبقى سخونه. أوه. دابا نخلطوها. مرحلة كذوق، انا déjà ضيقها صراحه. ما يمكنش، عرفتي مع فيها القرفه. اوف، واحد المرة كتشوف فيا واش بنينه، بنينه والله حتى بنينه، ما كتحسش بمذاق البيض كاع، بنينه بزاف. وهذه ديال تيو الزوج المصون، شربها اصلا كامله، دغيا دغيا زقف عليها. لا يعلى عليها، salted coffee is the best. شوفوا العروقات، ها شحال زوينين. Look how he's gonna jump. Yeah، فين هو؟ ندمت علاش بغيت نتأتأك زعما، ولا ما عرفت نتبزبز ولا ما عرفتش يقولوا لي، درت شعري هكا. صراحة كون غا جمعتو الصاد وما جانيش زوين، كيبان راسي منفوخ كشي قفه. اويلي، cheers. انا جيت صافي. ما كيبانوش مزيان. I don't know how to feel about them، I'm not gonna lie. عجبوني وبحال جاوني ناقصاهم شي حاجة، كي ما عرفتش شنو هي هاد الحاجة. نمشي للدار ونعاود نشوف. لا لا، زوينين، غير واقيلا انا كنت باغا شي حاجة اللي زعما شي color اللي يبان. جاني هذا بحال كيبان بحال my skin color، ما عرفتش علاش. Anyway، عجبوني عجبوني. لا لا، زوينين، تيبريو. عرفتي دابا كنفكر غير في بامي، بغيت بامي، هو اللي بغيت ناكل. فيه الجوع بزاف، هو اللي بغى ليا خاطري. ما عرفتش منين ناخذو. لا، بان ليا هذا هو الكلب اللي غوت عليا ديك القبيلة الصباح. زعما ما عرفتش واش تخلات، مسكين ما دار ليا والو. غير دابا بان ليا زعما من العدم، ما كنتش كنتوقع يبان ليا من العدم. دابا ندير زعما الفلاش ونشوف واش يبانو. هكا كيبانو في الضوء. عرفتي بالليل الطرق شحال كتكون عامره. شوف شوف، دابا يلاه طلقات مع زيد التليفون وما يطلقوا. بعض المرات ما كنعرفش نقطع الشارع، كنلصق في شي واحد باش نقطع، حيت كتكون بزاف. عرفتي كي كيكون وهما هنايا ما كيوقفوش ليك، ما يوقفوش ليك، يعني عرف كيفاش تمشي. لقيتهم كيعطيو ال samples ديال واحد restaurant حلات هنايا. عطاوني سوشيه وعطاوني بيتزا. بنينة صراحة. كون عطاوني شي حاجة أخرى. كنت صحابني كنصور راسي، ولكن انا ما كنتش كنصور راسي. المهم انا صافي هنا جيت باش ناخذ من ناكل. ها كنت normalement كنت بغيت ناخذهم غير هذوك اللي كيكونوا في الكروسات في الشارع، حيت كيكونوا كيديروه بنين هذوك، ولكن ما بانش ليا، مابقاش فيا اللي يمشي. جيت لهادو حدا الدار بعدا. ها هو هذا بحال عندنا، بحال بوكاديوس عندنا حنا في المغرب، غير هو كيكون هذا ماشي صراحة ماشي شي حاجه، حيت كناخذهم من قلت لكم دوك الكراس كيديروهم زوينين ولكن بنين. كيديروا فيه واحد la sauce ما عرفتش شنو هي، واش زبدة بشي لعيبه، ما عرفتش شنو هي، ولكن بنين ولد الحرام. كياكلوه هنا بزاف ورخيص بزاف اصلا. ضربتيه في الخبز، ما عندي ما نقول. مازال موجود في العامر، ما معمرينوش مزيان، كيعمروه حسن. غدا في الصباح نمشي نشري على الفقصه ديال هذا. راحت فيا الجوع دابا. ما عرفتش كيسمعوني بعدا. بتجيفني ناشفة ناشفة بنت الحرام. هذا كان غير فيديو تجريبي كنجرب فيه زعما كيفاش غنقدر نهضر مع الكاميرا، واش نقدر ولا لا، وباش نجرب به وصافي. المهم من بعد باش نمشي لبلايص زوينين وداكشي نوريهم لكم. اما دابا كنوريكم غير التفاهة صراحه، صراحة غنبقى نوريكم غير التفاهه. واخا نمشي لبلايص كيف ما كيكونوا غتبقاو تشوفوا هاد التفاهة هادي. سميتي منال، nice to meet you. و شي يقولوا ساكنة دابا في فيتنام وكندور، ما كنبقاش زعما دابا حاليا في فيتنام، ولكن من كل 3 شهور، كل 6 شهور كنمشي لبلاصه اخرى. و follow me in my journey، ديروا subscribe. ناري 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 ناري، كنحس براسي. ديروا subscribe. يلا bye bye. قبل ما نمشي باش نقول لكم وصلت للعامر، بنين ولد الحرام. يلا بسلامه دابا ديال بصح.